قيام الليل لابد وأن نحافظ عليه إلى آخر رمضان، لأن رمضان كما هو معروف شهر الصيام فهو أيضا شهر القيام. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فكما نصوم نهار رمضان ينبغي أن نقوم أيضا ليل رمضان. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: عليكم بقيام الليل. لماذا قيام الليل يا رسول الله؟ يقول صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. دأب الصالحين يعني عادة الصالحين وهدي الصالحين قبلنا، دائما كانوا يقومون الليل، فإنه دأب الصالحين قبلكم وقربة لكم إلى ربكم. يعني من أفضل القربات التي يتقرب بها المسلم إلى الله سبحانه وتعالى أن يقوم الليل وأن يصبر على قيام الليل. وقربة لكم إلى ربكم ومغفرة للسيئات. مغفرة، تعرف المغفرة ديت يعني صيغة مبالغة، يعني من أهم الأمور التي تكفر الذنوب والسيئات على الإنسان قيام الليل. الذنوب والسيئات التي ارتكبها الإنسان في سابق حياته، والله سبحانه وتعالى قيدها ودونها كما قال ربنا سبحانه وتعالى: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وفي آية سورة الكهف: وقالوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. فقيام الليل يكفر هذه السيئات، مغفرة للسيئات ومنهاة عن الإثم. منهاة عن الإثم معنى أن قيام الليل ينهي الإنسان عن أن يرتكب ذنبا أو معصية في حق الله، كأنه يستحي أنه قام الليل بين يدي الله سبحانه وتعالى وبعد ذلك يعصي الله عز وجل. ومنهاة عن الإثم ومطردة للداء عن الجسد. ومطردة للداء، مطردة يعني يطرد الداء أي الأمراض عن جسد الإنسان. يعني دي أيضا نقطة مهمة في حياتنا، أن الإنسان بيحاول بقدر الإمكان أن يبتعد عن الأمراض وأن يتجنب السبل التي تؤدي إليه. فقيام الليل بفضل من الله سبحانه وتعالى يبعد الأمراض عن جسد الإنسان. وكثيرة هي الأبحاث العلمية التي أيدت هذا الأمر في الحقيقة. يعني يقولون بأن قيام الليل لا سيما في رمضان ولا سيما بعد موضوع الإفطار يؤدي إلى كفاءة الدورة الدموية وإلى كفاءة ضربات القلب وإلى أن يكون هناك مرونة في عضلات الإنسان وفي جسد الإنسان كلية. فده وعد من الله سبحانه وتعالى أو وعد من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن قيام الليل يبعد الأمراض والأمور غير الصحية عن الإنسان. يبقى إذا كان الإنسان، لأن ربما بعض الناس يقول لك لا أصل أنا مريض أو عندي كذا أو عندي كذا، فنقول له بالعكس، ده قيام الليل يبعد الأمراض كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن جسد الإنسان. إذا الحديث كاملا يقول فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم وقربة لكم إلى ربكم ومغفرة للسيئات ومنهاة عن الإثم ومطردة للداء عن الجسد. فهذه 5 أمور ذكرها النبي صلى الله عليه وآله وسلم في فوائد قيام الليل. وسيدنا جبريل يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا محمد عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل وأن عز المؤمن استغناؤه عن الناس. يعني اعلم أن الشاهد في قول سيدنا جبريل للرسول صلى الله عليه وآله وسلم هو في هذا الخطاب: اعلم أن شرف المؤمن قيام الليل. يا محمد عش ما شئت فإنك ميت، أحبب من شئت فإنك مفارقه، اعمل ما شئت فإنك مجزي به. يعني اعمل ما تشاء. الله سبحانه وتعالى بين لنا يعني طريق الهدى وهناك طرق للضلال. إذا أردت أنك أنت تكون من المهتدين الذين يسيرون وفق منهج الله سبحانه وتعالى فهنيئا لك. حتى الإنسان لو ابتعد عن منهج الله سبحانه وتعالى وابتعد عن هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه يعاقب. اعملوا ما شئتم فإنه مما تعملون بصير. اعمل ما شئت فإنك مجزي به. ليس معناه أن كل إنسان يفعل ما يحلو له، وإنما معنى ذلك أن الإنسان سيحاسب على ما قدمت يده. يا عبادي كما قال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه.
من وجد خيرا فليحمد الله، من وجد غير ذلك فلا يلومن إلا إيه؟ إلا نفسه. يعني لا تلوم إلا نفسه سواء في الدنيا أو في الآخرة. وتحدثت قبل ذلك وقلت بأن للمعصية وللذنب آثار بتترتب عليها في الدنيا قبل العقاب في الآخرة. فمن وجد غير ذلك كما قال ربنا سبحانه وتعالى فلا يلومن إلا إيه؟ إلا نفسه. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم يخاطبه جبريل ويقول له أن شرف المؤمن الشرف الحقيقي في كثير من الناس بيبحث عن الشرف والوجاهة والمكانة في المجتمع بكثرة المال، بالمنصب، بالسيارة، ببيت فارغ، بأشياء كثيرة هكذا اللي هي مقومات الدنيا. وإنما النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخبره جبريل عليه السلام بأن الشرف الحقيقي وأن المكانة الحقيقية للمؤمن هي في قيام الليل. واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل. الله سبحانه وتعالى يخبرنا أنه أعد لمن قام الليل سواء في طبعا احنا سننبه من بعد أن قيام الليل ليس خاصا برمضان فقط. يقول الله سبحانه وتعالى إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع ده كناية عن قيامهم لليل. وكان من الممكن الإنسان يعني باعتبار أننا هنا مجتمع عمالي يعني كثير من الناس في العمل وفي الخدمة لا يفرق معه رمضان أو غير رمضان، فكان من الممكن الإنسان أنه هو هيصوم أي نعم النهار يفطر يصلي المغرب والعشاء ثم ينام ولا يجبره أحد على قيام الليل ولا الإتيان إلى بيت الله سبحانه وتعالى. وإنما هو يجافي جنبه عن المضاجع يعني يبتعد عن السرير ويبتعد عن النوم ويأتي إلى بيت الله عز وجل لكي يقوم بين يدي الله سبحانه وتعالى. فالله عز وجل يقول في هؤلاء تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. شوف ربط الله سبحانه وتعالى بين قيام الليل وبين الإنفاق. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. يعني فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين معناها أن ربنا سبحانه وتعالى لم يحدد له مثلا ثوابا معينا، لم يقل الله سبحانه وتعالى أن لهم 100 حسنة أو 1000 حسنة، لا، وإنما ده قناطير مقنطرة من الأجر ومن الثواب. يعني مهما تخيل الإنسان ومهما كان عقل الإنسان في الخيال الواسع فلن يتخيل ولن يتصور ما أعده الله سبحانه وتعالى من النعيم الأبدي لهؤلاء الذين يقومون الليل. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وفي الآية في سورة الذاريات يقول الله سبحانه وتعالى في صفات المتقين إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بالأسحار طبعا قلت قبل ذلك أن الأسحار جمع لكلمة سحر، والسحر هو الوقت وأخذت منه كلمة السحور أو السحور، هو الوقت الذي يسبق آذان الفجر. ففي هذا الوقت الله سبحانه وتعالى يتجلى على عباده والرحمة والمغفرة والرضوان وينادي على عباده سواء في رمضان أو في غير رمضان، وينادي الله سبحانه وتعالى على عباده قائلا هل من مسترزق فأرزقه، هل من سائل فأعطيه، هل من تائب فأتوب عليه، هل من مستغفر فأغفر له. فالإنسان بيغتنم هذا الوقت لا سيما في رمضان لأنه في جميع الأحوال يقوم ويتسحر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن السحور بركة، وبالتالي يقوم قبل أذان الفجر. ده إذا نام أصلا يقوم قبل أذان في هذا الوقت، يعني إذا نام لأن طبعا الليل طبعا قصير في هذا الوقت، فمن الممكن أن بعض الناس يتأخر من بعد صلاة القيام حتى يتناول طعام السحور ويصلي الفجر ثم ينام. لكن إذا نام فيستيقظ يعني قبل أذان الفجر مثلا بوقت كاف على أساس أنه يتناول طعام السحور ثم يجلس في جلسة هدوء وتأمل مع الله سبحانه وتعالى ويستغفر الله عز وجل ويطلب من الله سبحانه وتعالى ما يشاء. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إذا أراد المغفرة فيطلب من الله سبحانه وتعالى أن يغفر له، إذا أراد الرزق فيسترزق الله سبحانه وتعالى ويطلب من الله سبحانه وتعالى الرزق، إذا أراد صلاح الأولاد، إذا أراد صلاح الزوجة إلى آخر هذه الأمور فالله سبحانه وتعالى ييسرها له. فقال ربكم ادعوني كما قلنا أستجب لكم. إذن المتقين أو عباد الرحمن
أو الذين يريدون أن يخرجوا من رمضان وقد غفر الله سبحانه وتعالى لهم ما تقدم من ذنوبهم فيحافظوا على قيام الليل، كما قال الله سبحانه وتعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. طبعا كثير من الناس ربما يتكاسل عن موضوع قيام الليل، وهذا له أسباب عديدة. ممكن يكون السبب الرئيسي هو الهجوم الشرس على الطعام والشراب أثناء الإفطار. وطبعا احنا كثير من الناس ربما لا يتنبه لهذه النقطة. كونك تتناول الطعام بكثرة أثناء الفطور أو تشرب الماء بكثرة، فهذا ما ممكن أن يكون يعني حاجز بينك وبين الاستمرار في قيام الليل، أو أنك أنت تصلي العشاء ثم تنصرف، أو تصلي العشاء وتصلي 4 ركعات ثم تنصرف، وطبعا ده يعني أمر غير مستحب. المفترض أنك أنت يعني طالما أن الله سبحانه وتعالى وفقك وأكرمك إلى المجيء إلى المسجد وتغلبت على النفس وتغلبت على الشيطان، تواصل القيام إلى آخر إلى صلاة الوتر أو إلى 8 ركعات ثم تنصرف إذا حببت أنك أنت تصلي الشفع والوتر في بيتك. وإن كان يعني ورد حديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الإنسان بيحسب له قيام الليل حينما ينصرف مع إمامه، يعني يستمر مع الإمام حتى ينتهي الإمام، مش يصلي 4 ركعات ويخلع، لا. فبالتالي سيقول 4 ركعات الأخرى يعني ده تقريبا لا تستغرق 10 دقائق ولا شيء. وكثير من الناس سبحان الله ربما لا يصلي 4 ركعات ولا يصلي 4 ركعات الأخر ويخرج خارج المسجد ويقف، ربما يقف بقى نصف ساعة ربما ساعة. ده من تلبسات الشيطان على الإنسان ومن غلبة النفس الأمارة بالسوء عليه. طالما أنك كما قلنا أتيت إلى بيت الله سبحانه وتعالى تكمل القيام إلى آخره. يعني كما يقول بعض السلف: يا قوم إنكم تأكلون الأرطال وتشربون الأسطال ثم تنامون الليل ولو طال وبعد ذلك تزعمون أنكم أبطال. فالإنسان يأكل ويشرب قليلا في موضوع الفطور، ثم بعد ذلك إذا أراد أن يأكل فبيع ونعمل. المهم في وقت الفطور كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين، حتى يستطيع أنه يواصل في قيام الليل. الأمر الثاني اللي من الممكن يكون عائق للإنسان في قيام الليل أو الاستمرارية في قيام الليل هو ارتكاب الذنوب والمعاصي في نهار رمضان. فالإنسان حينما يحسن إلى الله سبحانه وتعالى في النهار يحسن الله سبحانه وتعالى إليه في الليل، ويقيمه الله سبحانه وتعالى، يشرفه الله عز وجل بأن يجعله من القائمين بين يديه في الليل. لأنك أنت لما تقوم بين يدي الله في الليل ده شرف لك، فالله سبحانه وتعالى لا يعطي هذا الشرف لكل إنسان. لذلك حسن البصري لما سئل وقيل له يعني أنا بعض الناس يعني بيسألوا بيقول له يعني أنا لا أستطيع أن أقوم الليل، فقال له: قيدتك ذنوبك ومعاصيك. ذنبك ومعصيتك هو الذي قيدك وهو الذي أبعدك عن طاعة الله سبحانه وتعالى في هذا الوقت. فإذا عدم الإسراف في موضوع الأكل والشرب، الابتعاد عن الذنوب والمعاصي. إذا كان الإنسان عنده وقت يعني في العمل مثلا وهو بيعمل، لكن عنده وقت للراحة اللي هو مثلا في منتصف النهار يأخذ قيلولة ويأخذ وقت للراحة، إن ده بيعطيه طاقة في الليل. وحتى حديث النبي صلى الله عليه وسلم واضح في هذا الأمر: قيلوا فإن الشياطين لا تقيل. يعني ربما يكون عندك نصف ساعة، ربما يكون عندك ساعة، حاول انك انت تستفيد من هذا الوقت في موضوع اخذ راحة او تنام قليلا في هذا الوقت، ان ده معروف حتى يعني من الناحية الصحية ومن الناحية البيولوجية في جسم الانسان، بيعطي الانسان طاقة ليلية يستطيع ان يواصل بها في قيام الليل، بدل من هو يأتي في اخر النهار ويكون متعبا. لكن هذه الوقت القليل في القيلولة يجعله يواصل في اثناء الليل. فدي بعض الأمور التي يستطيع الإنسان من خلالها لو حافظ عليها أن يحافظ على استمرار في قيام الليل بين يدي الله سبحانه وتعالى. أسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا وأن ييسر لنا أمورنا وأن يبارك لنا في أرزاقنا. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.